السلام عليكم لي شيف. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ان غاطو اللي غادي يكون سو فورم انديفيدويل اللي سميناه نيونس غورموند اللي فيه ثلاثه ديال المراحل. المرحله الاولى هي ان ستروزل كريسبي اللي بستروزل اموند و لي ريسوفلي. المرحله الثانيه اون كومبوتي دو بوا، والمرحله الثالثه اون كريم اونكتيوز ريغليز. دونك غادي نبداو بلو ستروزل اموند، هو الاول غنديروا ليه لا بريباراسيون ديالو ندخلوه يطيب. دونك عندنا الزبده، عندنا السكر سمول، عندنا لا بودر داموند اكبال، عندنا لا فارين وعندنا شويه ديال الملح. دونك غنخلطوا لي زانغريديون كاملين يتعجنوا. دونك ناخذوا لو بور ديالنا مع السكر سمول، نديروا لي زانغريديون كاملين رافضه، لا بودر داموند اكبال، لا فارين وشويه ديال الملح. سي بون، غادي نعجنوهم كاملين تتعجن شويه، تجمع لاباط. غناخذوا اون بلاك دونك اون فوا كتجمع لينا لاباط صافي كنحبس على هذا الشكل هذا، وكنديروا نحطهم على هذا الشكل هذا وندخلهم للفور يطيبوا. ابخي غادي نعاود نفرشهم باش نخلطهم مع لي زوطر انغريديون اللي غيكونوا عندنا في لو فون. دونك ستروزل ديالنا دخلنا الفران درجه الحراره 160 ما بين 12 حتى 18 دقيقه. دونك المرحله الاولى ديما حنا باقيين خدامين فيها اللي ديال لو فون كريسبي اللي صايبنا لو ستروزل ديالنا هو هذا طيبناه. دونك باش نكملوا المرحله غنحتاجوا البراليني نوازيت اكبال، بور دو كاكاو اكبال، شويه ديال الزبده دايبه و لو ري سوفلي في هاد لاطاي هادي صغيره. دونك غادي نخلطوا لي زانغريديون كاملين، ناخذوا اون باسين كبيره، غادي ناخذوا البراليني نوازيت اكبال، نزيدوا عليه بور دو كاكاو اكبال، نزيدوا الزبده، نزيدو لو ري سوفلي، نخلطو شويه، ونزيدو لو ستروزل ديالنا اللي طيبنا قبل، ونحاول نفرتشو مزيان. هادو هما اللي غيكون لو فون ديال لو كاطو ديالنا. دونك نبقى على هاد السيستم هذا تيتفرتشو كاملين. دونك ناخذوا اون بلاك، غناخذوا دي سيركل اللي على حسب لو كاطو اللي غادي نخدموه، نخدموا دي فون قد هكا. غادي نعمروا بلا بريباراسيون اللي عندي. دونك كنعمر لي سيركل ديالي كنطاسيهم هكا شويه باش يكون عندنا لو فون شويه مقاد، ماشي ضروري يكونوا زعما مقادين 100%. لو شارم ديالها يبقى بحال هكا شويه. سي بون، وندخلوهم للسورجي اللي قصاحو، وندوزو للمرحله الثانيه ديالنا في لو كاطو اللي هي لا كومبوتي دو بوا. دونك المرحله الثانيه ديالنا في لو كاطو نيونس غورموند هي لا كومبوتي دو بوا اللي غنحتاجو فيها لي بوا اون مورسو، سكر سمول، بوري ديال البوا، سكر انفيرتي، لي زيست سيترون و لا ماج جيلاتين. دونك غادي ناخذو لا بوري ديال البوار هي الاولى، هي والسكر انفيرتي، غنسخنوها شويه، نزيدو عليها السكر انفيرتي، اون فوا غادي تسخن غادي نزيدو لي بوارو مورسو والسكر سمول. دونك هذا هو اللي غادي يكون لانسير ديال لو كاطو ديالنا. نزيدو لي زيست سيترون، واخر حاجه هي لا ماج جيلاتين. دونك ناخذوا لو مول ديال لانسير على شكل دومي سفير، وغادي نعمرو لا بريباراسيون ديالي. سي بون، وندخلوهم للسورجي اللي قصاحو مزيان، وندوزو للمرحله الثالثه اللي هي لا كريم اونكسيوز ريغليز. دونك المرحله الثالثه ديالنا في لو كاطو نيونس غورموند هي لا كريم اونكسيوز ريغليز اللي غادي نحتاجو فيها الحليب ولا كريم، الصفر ديال البيض، السكر سمول، لا بات دو ريغليز، لا بودرا كريم ولا ماس جيلاتين ولا كريم لا دوزيام فوا.
دونك غادي نديرو كريم باتيسير بالحليب ولا كريم. دونك غنديرو لا كريم والحليب ايبوليسيون. غناخدو من باسين كبيره ندير فيها صفر ديال البيض والسكر سمول. دونك لا باز ديال لا كريم باتيسير ولا بودغا كريم، ونديرو لا بات دغيليج مع الحليب ولا كريم. نخدمو لي جون دو مع السكر ولا بودغا كريم مزيان. دونك لو طون فاش غادي نبريباريو غادي نبدا نمونطي في لا كريم ديالي. صافي الحليب ولا كريم ديالي ولا باد ريغليس سخنوا، غادي نطلق بها شويه لي جون دو. دونك ونخدم لا كريم باتيسير ديالي حتى تجمع. ديما كنحرك لو فوي مزيان على شكل 8 باش ما يلصقش ليا في لي بور ديال لا كاسرول، تلصقش ليا لا كريم باتيسير. سي بون. ونزيد لا ماس جيلاتين ديالي. صافي وندخلها تبرد. لو طون تبرد غتمونطا لا كريم ونميلونجي لي دو زاباراي، لا كريم مونتي و لا كريم باتيسير. دونك لا كريم ديالي تمونطا طلعت. دونك غادي نميلونجي لا كريم باتيسير ديالي بالريغليز مع لا كريم مونتي. كوم سا غتكون عندي اون كريم اونكسيوز ولا كريم ديبلومات بالريغليز. ناخذ لو مول اللي غادي نخدم فيه ونجيب لي زانسير اللي خدمنا ديال البوار. دونك خديت هذا لو مول هذا سو فورم دي كليبس، لي كليبس. ناخذ لا كريم ديبلومات ديالي ريغليز، ناخذ اون بوش. لي زانسير ديالي هما هادو ديال البوار اللي خدمنا قبيلات. دونك ناخذ لا بوش ديالي نعمرها لا كريم اونكسيوز ريغليز. دونك نعمر لي مول ديالي لا مواتشي تقريبا. وناخذ لي زانسير ونابويي. ونعاود نكمل نسد بلا موس بلا كريم ديالي. سي بون. وناخذ سباتول نفيني بها. سي بون. ندخلوه من السورجل وندوزو للمرحله ديال لا فينيسيون. دونك لو غاتو ديالنا نيونس غورموند هو هذا، لي زيتاب ديالو كاملين واجدين. لي فون ديال كريسبي هما هادو، درنا 6 ديال لي فون. عندي 6 ديال لي غاتو اللي فيهم لا كريم اونكسيوز ريغليز، لانسير كومبوتي دو بوار، ودرنا ان كلاصاج ديال كلاصاج كولورون جون اورانج هو اللي غادي نكلاصي به. ديما كنقولوا الكلاصاج لا طومبيراتور ديالو تكون ما بين 30 و 35 درجه. لو غاتو بيان سور يكون بارد ولي زيليمون كاملين ديالنا يكونوا واجدين. دونك بسم الله. دونك نخليو لو غاتو ديالنا يغوتا مزيان ونحطوهم فوق لو فون. دونك ديما كنمسحو لو كلاصاج مزيان باش ما يبقاش يقطر. دونك ناخذ شويه ديال الشوكولا دي زيليمون ديكوراتيف حتى هما نكملو بها.
دونك هذا هو الشكل النهائي ديال لو كاطو ديالنا نيونس غورموند. نتمنى يكون عجبكم، عجباتكم طريقه التحضير وطريقه التزيين، وبصحه وراحه.